سعيد عبد، نائب رئيس المجلس الجماعي لمدينة المحمدية، مكلف بقطاع التعمير. إذن في إطار انفتاح محمدية بريس على عدد من المصالح بجماعة المحمدية، اليوم كنتواجدوا مصلحة الشباك الوحيد للتعمير بالمحمدية. بداية بغينا نعرفوا من هي مصلحة الشباك الوحيد للتعمير بالمحمدية. بداية نشكر جريدة المحمدية بريس على تتبعها للشأن المحلي، وفي هذا الإطار كذلك لتقريب المواطن من المصالح الجماعية، وهذه بادرة طيبة. بالنسبة للشباك الوحيد، هو مصلحة داخل قسم التعمير، وقد أحدث من هذا الشباك الوحيد في سنة 2013 بموجب مرسوم رقم 2/13/424 بتاريخ 24 ماي 2013. ويحدث هذا الشباك الوحيد لدى الجماعات التي يتجاوز عدد سكانها 50,000 نسمة، ويعتبر الشباك الوحيد للتعمير المخاطب الوحيد لأصحاب الشأن. إذن هذا الشباك الوحيد جاء من أجل تسهيل عملية استقبال ومعالجة ملفات التعمير. إذن كيفاش كتعامل الجماعة ديال المحمدية ومصلحة الشباك للتعمير بالمحمدية مع الساكنة ديال المحمدية اللي كيطلبوا التراخيص؟ نعم، هو تعامل عادي يستقبل فيه المواطنون والمرتفقين بالترحاب، خصوصا أنه مع إحداث نظام معلوماتي جديد يسمى كازا يوربا. هذا النظام المعلوماتي الجديد اللي معمول به على صعيد ولاية الدار البيضاء الكبرى، هو جاء فعلا أولا لتسهيل العملية أمام المرتفقين بشكل كبير، وأعطى واحد الإطار ديال الاشتغال في شفافية أكبر، بحيث تبدأ العملية ديال وضع الملفات من عند المهندس المعماري، من عنده من بيروه تيوضع الملف ديالو في هذا النظام المعلوماتي اللي هو اللي كيحدد ليه الموعد والتاريخ والساعة التي سيتم فيها انعقاد اللجنة للبث في الملفات. إذن هنا ولات شفافية أكبر، تم القضاء على القيل والقال، كتسر بهذا ما كتسر بهذا. إذن ولا نظام معلوماتي دقيق جدا. إذن ملي كنتحدثوا على مصلحة الشباك الوحيد للتعمير بالمحمدية، قد يجرنا الحديث لتصميم التهيئة. نبغوا نعرفوا كيفاش توضع تصميم التهيئة بالمحمدية. نعم، نبداو من وضع مخطط. هو المخطط ديال التهيئة يوضع من لدني أو من قبل الوكالة الحضرية للدار البيضاء التي انتدبت مكتب للدراسات قام بالدراسة. المراحل التي قطعها تصميم التهيئة: أولا التوصل في بداية النصف الثاني من 2012 بمشروع تصميم تهيئة المدينة من الوكالة الحضرية للدار البيضاء. إذن مدينة المحمدية وجماعة المحمدية والجماعات بصفة عامة لا يد لها في ذلك. إذن هناك مشروع توضع وتوصلنا به. مباشرة بعد توصلنا بمشروع تصميم التهيئة انطلقت الإجراءات المسطرية والقانونية، اللي هي البحث العمومي، المقاربة التشاورية مع كل الفعاليات المحلية، ثم انتهى بمداولات المجلس في أكتوبر 2012. وقد تم تكوين لجنة مختلطة من مكونات المجلس
صياغة مقرر المجلس يأخذ بعين الاعتبار كل مضامين البحث العمومي وملاحظات المجلس، ثم انتهى بالموافقة بالإجماع على المقرر من قبل المجلس. وهنا عندنا المقرر اللي تم التداول فيه ووافقت عليه أو تم التصويت عليه. أنا يمكن لي نقرأ لك المقرر كامل. إذن يوافق المجلس الجماعي لمدينة المحمدية المجتمع يوم الأربعاء 10 أكتوبر 2012 في إطار دورته العادية لشهر أكتوبر 2012 بإجماع الأصوات المعبر عنها على تصميم تهيئة مدينة المحمدية. إذن هنا نقول لك بأن أعضاء الحاضرين كانوا هما 36 وتم التصويت عليه ب 31 صوت، منهم من طبيعة الحال كاع الفرقاء السياسيين اللي معنا يحضروني هنايا: السي محمد الأطواني، السي محمد الشباني، محمد المزوق، كريم عوجي، الإخوان جميعا صوتنا بالإجماع على تصميم التهيئة. بعد ذلك المرحلة الموالية تمت إعادة المشروع إلى الوكالة الحضرية تحت إشراف السلم الإداري مرفوقا بكل الوثائق المتعلقة به. إذن بعد دراسة المشروع ومرفقاته من قبل لجنة محلية وأخرى مركزية تم صدور مرسوم تطبيقه في نهاية 2012 مع نشره بالجريدة الرسمية. هذا كل ما ليتعلق بالمسار اللي عرفوا تصميم التهيئة لمدينة المحمدية. إذا نبقاو في التعمير وفي الطوابق، ما هي المعايير اللي اتخذت في عدد الطوابق المسموح بها والترخيص لها من طرف طالب سكان المحمدية؟ من طبيعة الحال هو تصميم التهيئة أعد واحد المجموعة ديال لي الزوناج، وهناك مناطق فيها ار بلس 4، كاينه ار بلس 6، ومناطق فيها ار بلس 8. من طبيعة الحال هادشي حنا في قسم التعمير ما كنديروش داك الشيء عبثا ولا كي بغينا حنايا، اللي بغينا نعطيو 4 واللي بغينا نعطيو 6 واللي بغينا نعطيو 8 الى اخره. ولكن كاين قانون اللي هو جا مع تصميم التهيئة. وفي الباب 3 كيحدد الزوناج. مثلا ار بلس 8 كاينه في واحد لا زون ا، هذيك لا زون ا كيحددها النظام هي مكان، ولا في هذا المكان كاين تواجد وتطوير وخلق دي لوجمون، سكن، تجارة أو مكاتب. وكيمشي المادة 12 كتقول بأن العلو الأقصى المسموح به في هذا لو سيكتور اللي هو A6S1 من لا زون 1 هو 23 متر فاصلة 50، أي ريد شوسي زائد 6 طوابق. كيقول كذلك: وفي حالة ما إذا تعلق الأمر بمؤسسات سياحية و بنايات مخصصة للمكاتب يمكن للعلو أن يصل إلى 30 متر، أي ار سفلي زائد 8 طوابق. إذن البلايص اللي فيهم 8 طوابق هي قانونية. علاش؟ لأنها مخصصة إما لبناية سياحية أوتيل، أو أنها فيها
مكاتب، دونك لا كانوا لي بيرو ولا كان دي زيتابليسمون اوتولير يمكن يوصل الى 8 طوابق. هو بالنسبه نحن لن نعلق، نقول بدون تعليق. نعلق إذا كنا مخالفين للقانون. احنا عندما سألتمونا أجبناكم طبقا للقانون، طبقا للمساطر المعمول بها، طبقا للتعامل العام المعمول به داخل هذه المملكة السعيدة. وحنا أعطيناكم الأرقام، أعطيناكم لي ريفيرونس اللي كاينين، اللي هو المرسوم رقم 2/13/726 الصادر ب 25 نوفمبر 2013. تكذبون ما قاله القانون مكذب. نحن لا نؤيد ولا نكذب. القانون سيد الجميع، يكذب من يكذب ويعطي المصداقية لمن كان صادقا. أنا كل واحد يتحمل مسؤولياته، ونحن نتحمل مسؤولياتنا في التدبير. إن أخطأنا فنحن مستعدون للحساب، وإن أصبنا فهذا واجب، لا نريد شكرا من أحد، فقط هذا واجب. ومن واجبنا التعامل أولا باحترام تام للقانون، ثانيا باحترام تام للمواطن كيفما كان، باعتبار أننا نحن كمسؤولين يجب أن ننضبط للقانون، وأن نفي بالتزاماتنا تجاه المواطن.